ايه okay، بدي الطاولة نفسها، يعني بعد شي ساعة. طيب شكرا كتير. ايه شكرا، يسلموا ايديك، bye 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 bye. هلا. الو، اهلين استاذ حكم. بطلي لنا اياها هي كلمة استاذ، ولا مالك ناوي ترفعي الكلفة؟ يعني لامتى رح اضل ناديلك الانسة نادية؟ اهلين حكم. ايه هيك ها؟ نادية نازلة من مكتبك على break الغدا ولا لا؟ ايه طبعا. حلو، فاذا رح اروح جيب غدا ونطلع نتغدى نحن وجنى عندي بالبيت، هذا اذا انت حابة طبعا. ايه طبعا اكيد، ليش لا؟ معناتها ربع ساعة وبجي باخدك تطلعي معي بسيارتي. طيب okay، انا بستناك، bye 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 bye. مرحبا، كيفك؟ حكيت قبل شوي مشان احجز طاولة.